أرضية غير صالحة بتاتا لإجراء مقابلة كرة قدم. فوق نيك واش من عرض نتاع نمي هذا. نتوما هكا صاريكم كيما البقرة مهودة راسها تحوس غير واش تاكل. شنو هو الحل؟ كدير كدير. اسكت علينا ودي. من اليوم غادي تبدل العقلية. احنا نعرفوا قيمة الحروب. هاك الفقيرة. معليش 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 يا عطاي معليش. كونك نادي بابك. هرب عفط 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 ما تشوفش من وراك. يلا خطر بدا. العربي عاود عاود ناد اللقطة الله. يلا خطر بدا. ياي دخت على بالك. يا جماعة ماذا بكم روح. من المخ. مقطع ناكلها لك. طارق سلامة تزاد يوم 3/10/1992، باغي يبين لريم بأنه أحسن من كابتن ماجد، وهاد الساعة اللي غادي يدوز هي أكفس ساعة في حياته. وين كني جيتي انت؟ الله لا شديتيني انا كنطير. مستحيل. سيدي خلف انت راجل انت واعي. طب يخرج سيدنا راس الطوبه منين؟ عدو عدو. المير تاع الزبي. شفت غير الزبي انا. وهرنا معمر احفر. واش ندير حشوني يماك انا؟ نيك السوا تاع عمك اخدم ربهم. ارواح. نيك امك راك تحس. هكا سعيد. هاك الفقيرة امك. علاش هذا خصو الموت هذا. تحيا الجزائر. حالك اصاحبي تصرناك سير غنعطي لامك سير. او ضربته ضرب عبالك او ضربني ضرب ما شوفها. احنا كنشوف. حتى لقيته حدايا عبالك. الضربة المغمسة في الزيت. ارواح. نيك امك راك. هناك مع الشر. انا رخيص انايا، انا ماشي ما بنادم، سما انا ماشي بنادم انايا. ايوا احنا تزادينا قباح. اللي ما رحبوا لي مازال ما ماتش، الله يرحمه. حنا كاعنا ميتين، حنا حيين وميتين. ما كان والو. واللي بقى ينيك امو يتفرج يتفرج، واللي ما بقاش يتفرج يروح ينيك امو. الجزائر دي تاع زبي، ما هي تاع رب قدرية، ما هي تاع انسان عاقل لا والو. الجزائر قوة ضاربة، العالم كله معترف بالجزائر، العالم كله عارفها باللي. واو واو طحت. واو ضربني ضربة، ضربته ضربة، ضربته ضربة، ضربني ضربة. دخت دخت عبالك، دخت دخت عبالك. واو واو ضربني ضربة، طحت، ضربته ضربة، ما صرالي والو الحمد لله. كلامات.